سلام، هذا انا كنضرب في ايلان، mais الحقيقة عقلي في بلاصة اخرى. فهاد الكوزينة مولاتها بغات ترينوفيها، donc اش كاين؟ اول حاجة نبداو بها هي ال mood board. اتفقنا على هاد les éléments وهاد les matériaux. شنو هما هاد les matériaux؟ Armoire vert sauge، plan de travail وال crédence بال marbre gris، meuble haut vitré noir، l'éclairage LED، poignées et quincaillerie noir، l'évier وال robinet noir، ال four وال plaque noir، l'éclairage sur rail noir، واخيرا ال carrelage du sol gris. وقف la vidéo وديروا screen mood board، تقدر تعاود تحتاجها. هذا ما كان. بدينا في la modélisation et après اجي تشوفوا هادشي في chantier. ايوا هذا هو ال minimalisme. نتمنى les rendus يكونوا عجبوكم. بقاو مع ال résultat وشوفوا معايا هاد la vidéo animée. هذا ما كان. الى عجبتكم la vidéo، الكوزينة و les matériaux باش خدمنا، ما تنساش دير like وشي commentaire الا بغيتي نبقاو نديرو بحال هذا المحتوى. تبارك الله عليكم. كان معكم l'architecte عماني اسامه. كعب بزاف زين.